كيف يلا اسمع بطل الصب من هنا وتقف نص ما بتصطاد تعمل ايه يا اهبل؟ يا بابا السياح يا بابا تفرجت الناس علينا. بص هو انا هوريك حاجه هتثبت لك ان اي حته بتقوم فيها بيكون في سمك تحت رجليك. بص كده يا باشا شوف اهو تحت رجلي اهو شايف النار فاضيه ركز معايا كده اهو النار فاضيه نزل تحت رجلي. بص بقى يا معلم اللي هيحصل انا سحر يا شحوذه ايه رايك؟ يا ابن اللعيبه طب هات على وريه السمكه دي ماشي ماشي يا حبيبي قبل البحر يا متخلف وقعت السمكه طب وريني مين هيدخلك جوه نام عندك ايه ده انت هتقفل عليا بقى استنى بقى والله اصلا اصطاد لك غيرها استنى الاكل يا زميكس ايه يا كلب البحر انت ساعه بتجيب الاكل ايه ده ايه كل الاكل ده ايه بقى في ايه الاكل اوبن بوفيه يا نهار اسود اوبن بوفيه يعني فلوس زياده لا لا لا, لا ماليش دعوه بص خد انت جميل جدا الطبق ده على فكره وعلى قد فلوسه حلو جدا الحمد لله خلاص انا هروح اقضيه ماشي فين يا كلب البحر انت مش هتحاسب على اللي انت اكلته ده حاسب على ايه يا ابو قلت لك اكل اوبن بوفيه لا ثانيه عشان مش فاهم اوبن بوفيه مش فلوس زياده اوبن بوفيه مش بفلوس الاكل مفتوح تروح تاخد ببلاش اللي انت عايزه نعم اكل ببلاش طب خد يا كلب البحر روح اعمل لي طبق داخل بسرعه اعمل لي اوبن قلت لك من الاول بعدين اصلا اوبن بوفيه قفل خلاص هو ايه ده اللي قفل طب وانا مالي انا اه كلب البحر ما تقصي من الاول انت قصدك سودا فاهم انا قلت ايه